عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غادي نشوف فيه موديليزاسيون و سيمولاسيون ديال موتور ا كورون كونتينيو سور ماتلاب سيمولي. بالنسبه لهذا الفيديو يكون مقسم لدو بارتي. البارتي الاولى غادي نشوف فيها الموديليزاسيون والبارتي الثانيه نشوف فيها سيمولاسيون. بالنسبه للموديليزاسيون ديال الموتور ا كورون كونتينيو، اول حاجه خصنا نشوفو اون شيما اكسبليكاتيف ديال الموتور ا كورون كونتينيو اللي هي تي ان موتور ا كورون كونتينيو يكون فيه دو بارتي، يعني بارتي الكتريك و بارتي ميكانيك. بالنسبه للبارتي الكتريك تكون عندنا واحد طونسيون داليمونطاسيون، ريزيستانس ال او دو تي اللي هي الفورس كونتر الكتروموتريس. ال سي لاندكتونس، يمكن نقولها ريفولوشن. بالنسبه للكوتي ميكانيك يكون عندنا سي ام سي اف سي ار. بالنسبه للسي ام هو الكوبل الكترومagnétique. CF c'est couple de frottement. CF égale F fois oméga avec F, c'est le coefficient de frottement visqueux. CR c'est le couple résistif. Donc il y a le couple de la charge. باش نديرو الموديليزاسيون ديال هذا السيستم ولا موديليزاسيون ديال الموتور الكتريك، خاصنا نلقاو ليكواسيون électrique. هاد الشيما électrique نرجعوها sous forme une équation et mathématique. والشيما cinématique هي نرجعوها sous forme une équation mathématique. هنا نبداو بالبارتي électrique. اول حاجه نديرو نحاولو نطبقو لوا دي ماي على بارتي électrique. لوا دي ماي كيقول لنا بلي المجموع ديال لي طونسيون كيساوي زيرو، يعني اي دو تي كتساوي لنا اي ار بلس اي ال بلس او دو تي. اي دو تي تساوي لنا ار فوا اي دو تي اللي هي اي ار بلس ال دي دو اي دو تي سور دي تي بلس او دو تي ال دي دو اي دو تي سور دي تي اللي هي اي ال avec e de t égale à k prime fois flux fois oméga de t. هادي واحد الغولاسيون تميز بها الموتور ا كورون كونتينيو. flux égale L fois I. بما ان عندنا I ما غاديش نفاريوها، يعني ما غاديش نبدلو في الكورون، وعندنا L كونستونت، يعني يمكن الفلو نعتبروه كونستونت، يعني ك بريم حتى هي واحد كونستونت، يعني ك بريم فوا الفلو تعطينا كونستونت. غنكتبو لها ك، يعني او دو تي égale ك فوا اوميغا دو تي. في الاخر غادي نعوضو هاديك او دو تي بك فوا اوميغا دو تي. اي دو تي تولي كتساوي لنا ار اي دو تي بلس ال دي دو اي دو تي سور دي تي بلس ك فوا اوميغا دو تي. هادي بالنسبه ليكواسيون الكتريك. بالنسبه ليكواسيون ميكانيك، d'après principe fondamental de la dynamique. principe fondamental ديال الديناميك اش كيقول لنا؟ كيقول لنا بلي المجموع ديال لي فورس كيساوي لينا مومون دينيرسي فوا اوميغا دو بوين، ولا يمكن لنا نكتبو لها هي دي دو اوميغا سور دي تي كيف ما كاين هنايا. عندنا الجي اللي هو المومون دينيرسي، دي دو اوميغا دو تي سور دي تي كتساوي لنا تي او موان تي ار موان اف اوميغا دو تي. موان علاش درنا هنا موان؟ علاش درنا هنا موان؟ نرجعو للشيما. عندنا هنايا الكوبل الكترومagnétique كيدور في هاد لو سونس، يعني كيطبق واحد الفورس في هداك لو سونس. كوبل دو فروتمون يطبق لنا واحد الفورس في لو سونس الاخر، يعني الاتجاه المعاكس ديال السونس ديال الكوبل الكترومagnétique. بالنسبه للسي ار كيدور مع كتكون لا شارج كدور مع في لو سونس اللي كيطبق لينا الكوبل الكترومagnétique، ولكن راه كتفرض واحد الفورس اللي كتقاوم ديك الكوبل الكترومagnétique. داكشي علاش كنديرو لها موان. تي او سي سي ام و تي اف اف فوا اوميغا دو تي سي سي اف و
TR c'est couple résistif اللي هي CR. يمكن لنا نكتبو يا اما CR ولا T، يا اما T ولا C. On a TE égale à K fois I de T. عندنا الكوبل électromagnétique كيساوي لنا K fois I de T. هادي تا هي من لي غولاسيون اللي كيتميز بهم الموتور ا كورون كونتيني. غنعوضو TE بالعلاقة اللي لقينا G d de oméga sur dt égale à K fois I de T moins TR moins F fois oméga de T. Avec U, c'est tension appliquée au moteur. E, c'est force contre électromotrice. I, l'intensité traversant le moteur. Oméga, c'est vitesse de rotation du moteur. TE, c'est le couple moteur généré. TR, c'est le couple résistif. G, c'est le moment d'inertie. F, coefficient de frottement visqueux. K, c'est la constante de flux de moteur. من بعد ملي لقينا l'équation mécanique اللي هي هادي و l'équation électrique اللي هي هادي نحاولو نديرو لهم la transformation de la place. La transformation de la place pour l'équation électrique غادي نلقاو U de P égale à R fois I de P plus L PI P I de P plus K oméga de P. نحاولو نلقاو نجبدو I de P من هاد الغولاسيون غنلقاو بلي ندوزو K فوا اوميغا دو بي الجهة الأخرى غنقسمو على L P بلس R. نعملو ب I de P هنايا أول حاجة، يعني من بعد غنلقاو بلي I de P كتساوينا I de P موان K اوميغا دو P على L P بلس R. بالنسبة للإيكواسيون ميكانيك حتى هي نديرو لا ترانسفورماسيون دو لا بلاس. Transformation de la place de l'équation mécanique, غنلقاو بلي هي G S oméga de S K I S moins TR moins F fois oméga S. هاديك S راه هي P، يمكن لينا نكتبو حيتاش في مطلب ستيمولين كنلقاو S كنلقاوش P، يعني يمكن لينا نكتبوها نقدرو نبدلوها هنايا P. بالنسبة اللي مفهمش ترانسفورماسيون ديال لابلاس عندنا U de P égale à R fois I de P، يعني لي فالور اللي كانوا انستونطاني بداية T كيولو P. عندنا L P I P، كاش كانت عندنا هنايا كانت عندنا D de I P D de I de T على dt، يعني ملي كيكون عندنا اشتقاق من الدرجة الأولى شنو كنديرو هاديك الاشتقاق كيمشي كيولي كيعطينا P، كتبقى لينا I de P. بالنسبة حتى في اوميغا درنا نفس الحاجة، يعني كتولي عندنا ال بي اي بي، وبالنسبه لاوميغا كانت عندنا جي دي دو اوميغا دو تي سور دي تي، كتولي عندنا بي اوميغا دو بي. من بعد كنلقاو ليكواسيون الكتريك ترانسفورماسيون ديال لابلاس و ليكواسيون ميكانيك ترانسفورماسيون ديال لابلاس. انطلاقا من هاد دو زيكواسيون غادي نديرو سيمولاسيون ولا غادي نلقاو شيما بلوك فما اللي نرياليزيوها في مطلب سيمولينك ونشوفو سيمولاسيون. نتمنى نكون شفتكم في هاد البارتي الاولى، ان شاء الله البارتي الثانيه نتلاقاو نديرو سيمولاسيون.